راح اوريكم ردة فعل مشاهير دبي بعد الحملة اللي صارت ضدهم. ما راح تصدقوا ايش ردة فعلهم وايش قالوا بالضبط. راح اوريكم كل شيء بهذا الفيديو، بس قبل ما اوريكم اتمنى الكل يعمل full like. طبعا كلنا بنعرف يا جماعة الحملة اللي صارت ضد مشاهير دبي، صارت حملة كثير كبيرة وخسروا متابعين كثير. بس شو كانت ردة فعلهم وكم المتابعين اللي خسروهم؟ طبعا صارت هاي الحملة من وراء شخص من مشاهير دبي صار يستهزئ على الجمهور، يحكي انه احنا عايشين بشيء كثير فخم وعايشين اغنياء، وانتم بس عن طريق الجوال تحضرونا وما تسووا شيء بحياتكم. فهذا الاشي كثير استفز المتابعين، فراحوا عملوا هاي الحملة كلها ضدهم. اول شيء خسروا تقريبا كلهم مشاهير دبي، بيجوا تقريبا 10 ل 15 شخص، خسروا اكثر من 20 مليون متابع، كلهم خسروا تقريبا 20 مليون متابع. وكانت ردة فعلهم التجاهل، يعني بعد ما خسروا كل هاي المتابعين تجاهلوا الموضوع ولا اعطوه قيمة ولا شيء. بس في بعضهم صار يحكي، حاول يبرر انه يعني احنا ما سوينا شيء وهذا، بس هذا قليل جدا اللي طلعوا يبرروا. بس اغلبهم 90% سوى حاله ولا مهتم ولا فارقة معاه وعادي الامور. متخيلين لوين؟ حتى اهتمام مش مهتمين. فشو رايكم انتم الموضوع؟ اكتبوا لي بالتعليقات.